صلوا لي على النبي. لا لا لا. الله أكبر. تلبيسي تلبيسي 28/5. تلبيسي 5:30 الصبح. الله اكبر عليك يا بشار. الساعة قديش؟ 6:10 صباحا. تلبيسي دبابات على جسر تلبيسي. 29 29/5 2011. حماة الديار. عم جميلة تحت. بعدوا لي يا شباب. دير بالك، دير بالك يا يوسف، دير بالك خيي. خلينا نطلع، خلينا نطلع. العالم كلها كيف عم يعتدوا علينا، كيف عم يقصوا علينا، كيف عم يموتونا. الله اكبر عليهم. الله اكبر عليك يا بشار. الله اكبر عليك يا ماهر يا بشار. هذا اصلاح بشار الاسد. تلبيسي تل ابيب عنده. عم يخربط عن تلبيسي تل عم ابيب. يحرر الجولان. شوفوا يا عالم، شوفوا يا مسلمين. الله اكبر عليك يا بشار. الله اكبر عليك. حاضر. حمزة الخطيب ما راح يروح ببلاش. هاي مغسل تحت الجسر، ما بيضيع حدا. ليه؟ هلا رجع رجع. يلا.